جبر البوتيري في رام الله، كان هناك بيان صدر من رئاسة الوزراء الفلسطينية هذا اليوم. هل لك أن تجملي لنا ما الذي قاله رئيس الوزراء هذا اليوم؟ رئيس الحكومة الفلسطينية محمد شتي أكد بأن فشل إسرائيل والاحتلال في مخططاته في مدينة القدس دفعه إلى شن عدوان دموي حسب وصفه على قطاع غزة، وبأن هدم البيوت، حصار غزة بالأسلاك الشائكة، حصار القدس بالجدار العازل، هدم المنازل، إخلاء المواطنين، حي الشيخ جراح، أدى إلى هذا الانفجار، وبأن إسرائيل صدرت أزمتها السياسية الداخلية بكل ما فيها من مكونات إلى قيامها بعدوان دموي حسب وصفه على قطاع غزة. إذن هو يجمل 3 أسباب لماذا قامت إسرائيل بهذا العدوان على غزة، وهذا يعكس